عليكم، شلونكم؟ سويت صمون بس هالمرة لا بالفرن الكهربائي ولا بالفرن الغازي، بالكابسة. مكونات العجينة حتكون مكتوبة أسفل الفيديو، كلش سهلة. خليت طحين وشكر وشوية ملح وزيت الزيتون وخلطت، وبديت أضيف المي تدريجيا. للكوبين الطحين احتاجت تقريبا 3/4 الكوب مي دافي. العجينة بالصمون أو بالفطاير لازم تكون مايلة لليونة، ليش؟ على مود نحصل نتيجة بالأخير عجينة أو صمون هش وترف وما بداخله عجين. تشوفون مايلة لليونة العجينة وتنطي. في حالة انه لزقت بيدكم شوية، بللوا ايدكم بالزيت وابدوا لموها. شرط من شروط نجاح العجينة هي العجين الزايد، يعني تقريبا 10 دقائق إلى 12 دقيقة إن كان بالعجانة أو بإيدكم. عفتها هنا ترتاح ربع ساعة، وبعدها شكلتها كرات، همين عفتها ترتاح ربع ساعة وخليتها بالكابسة. كابسة ما احتاجت أدهنها، وقتتها طبعا بها وقت، أنا وقتتها هنا ربع ساعة وخليت العجينة وقبغت الكابسة، فتحت القبغ مالها مستوية بهالشكل، والنتيجة مثل ما تشوفون من فتحت الصمون هش وما بي أي عجين. هذا يشمل الفطاير همينة، تقدرون تشكلون بها أي شي هالكابسة وتشوون بيها أي شي. بالنسبة لهذا الصمون تقدرون همينة تحشون بيه أي شي وبس.